اليوم la team غادي نرجعوا ل7 سنين اللور وغادي نهضر لكم كيفاش دوزت الباك. واش la team، j'espère كاملين تكونوا بخير. بكم في فيديو جديد في nouvelle série، وغادي نبداو اول épisode من story time اللي اختاريت ندوي فيها على كيفاش دوزت la saison ديال الباك من اول نهار سبتمبر حتى النهار اللي كندوزو فيه national. مرحبا بكم la team و let's go baby سكو. منين غنبدا la famille؟ كاين شلا ما يتقال، ولكن غادي نحاول نبدا بواحد l'astuce اللي غادي نقسم في هاد l'épisode لثلاثة ديال les chapitres. اول chapitre اللي اختاريت العنوان ديالو يكون عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم. و premier chapitre اللي غتكون من le mois septembre حتى la fin ديال le mois décembre. علاش اختاريت هاد le titre بالضبط؟ حيت هنا وقعت لي واحد الواقعة اللي هرساتني في ال départ ديال الباك ديالي، بحكم انني كنت كنلعب كره وكنت مولوع بالكرة وكنت كنلعب في ال juniors ديال l'Étoile. وكان هذيك ال période ديال le mois septembre، le mois octobre، كان عندنا pré-saison ديال نبداو العام جديد ديال البطوله، و donc كنت متحمس وكنت باغي نبين راسي ونكون parmi زعما les titulaires ديال الفرقه. كان عندنا واحد الماتش وحاولت انني نبين فيه راسي مزيان، وجاب الله التيسير، ماركيت جوج بيوتا، donc ضمنت راسي انني غادي نكون titulaire في الفرقة ديالي في ال début ديال البطوله. ولكن حنا لعبنا نهار الحد، ونهار الاربع الجاي وقعت ليا واحد ال blessure اللي كانت صعيبه. عيط ليا l'entraîneur ديال ال cadets وكان قال لي جي تلعب معايا واحد الماتش، وبحكم انني جاي من ال juniors وغادي ننزل ال cadets نلعب مع الدراري، donc لعبت titulaire داك الماتش ولعبت مزيان وماركيت. ولكن في البداية ديال ال deuxième mi-temps غادي ب la balle، الناس ديال الكره غيفهموا هذا ال terme، كان conduite de balle، ولكن توقع لي واحد blessure في ال cheville فين هرساتني، وديك la saison كاملة دازت off وما لعبت والو. تخيل معايا من ال début ديال le mois octobre حتى la fin ديال ال mois جوان ما قستش البالون، مشى ليا la saison ديال الكره وكنت محطم ديال بصح، déprimé. علاش؟ حيت كنت عارف باللي الباك هي واحد العام ديال préparation، ديال الامتحانات، ديال stress، عاوتاني الضغط من la famille، الضغط من راسك. donc كنت كنقول ماشي مشكل، هادشي غادي نتجاوزو لانني غادي نهرس وغنتسولاجا في الكره. ومني كتبدا العام ديالك بال préparation، بالامتحانات وب stress ديال الباك، وحتى داك loisir ما يبقاش عندك انك تتلف الوقت بالكره، كانت صعيبة بزاف. داز واحد الوقيته ديال dépression اللي كانت صعيبه. داكشي علاش اختاريت انني هاد le titre هذا نسميه عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم. حيت منين وصلات الدورة الاولى وال résultat ديال الدورة الاولى، عرفت باللي ان ديك الواقعة اللي وقعت لي، دوك ال blessure، كانت في صالحي وكانت محتاجه، حيت ما كنتش غادي نجيب des bonnes notes كون ما وقعتش هذيك الواقعه، حيت كنت غادي نبقى ملهي في الكره وغادي نجي نهار الحد عيان، وثلاث اربعة المرات في السيمانة وانت كتريني وما كاينش الوقت باش تبريباري وما كاينش الوقت فين دير السوايع حيت كنترينيو من 7 ل 9، donc كانت غادي تكون مخربقه. mais الحمد لله، في الدورة الاولى ملي وقع لي داك ال blessure صافي وليت مكونسونطرا 100% على القرايه. كديبريما، كتبكي، كدوز بزاف الحوايج صعاب، ولكن المهم كتبقى مكونسونطري على القرايه. فين حاولت انني نخدم مزيان في الدورة الاولى، وهذه واحد ال conseil العشران اللي عنده الباك، يحاول انه يخدم مزيان في les semestres، يجيب des bonnes notes في ال semestre الاولى، في ال semestre الثانيه، بحكم ال barème راكم عارفين ان الجهوي فيه 25%، والدوره الاولى والدوره الثانية هي 25%، والوطني 50%. donc اللي عنده ال moyenne générale في الجهوي ناقص كيقدر انه يريكوبيري في الدورة الاولى، في الدورة الثانيه، وحتى اللي عنده ال moyenne générale ديال الجهوي مزيان في الدورة الاولى، في الدورة الثانية كيزيد renforcer داك la note اللي عنده، وفي الوطني كيدوزو à l'aise وبخير. وهادشي اللي كان وقع ليا، لانني في الجهوي ديالي كان عندي 12.75، donc كنت ناجح ب mention الحمد لله، وكانت عندي bonne note. ولكن مع ذلك كنت كنقول خصني في الدورة الاولى وفي الدورة الثانية نحاول نتقاتل ونجيب des bonnes notes، واخا كنت زعما يا عادي، ماشي كنت نابغه ولا عندي واحد ال niveau خيالي، عادي. نقدر نقول لك في المشاركات ما كنشاركش، ما مسوقش، ولكن ملي كيوصل وقت الامتحان كان préparer قبل الامتحان. ملي كنعرف بلي الامتحان ديال ال maths، ال physique ولا ال sciences بلي بقات لي واحد 3 ايام، كنسد على راسي وكنبقى عاطيها ال préparation، وكيجيب الله التيسير الحمد لله. في الدورة الاولى كنت جبت 16.48. راه impossible العشرة اللي يقول لي شي واحد في ال début ديال الباك ديالي تقول لي غتجيب 16. هاد la note هادي كنت كنشوف بنادم كيجيبها كنقول واو، كيفاش بنادم عنده هاد الجهد؟ ولكن سبحان الله، ربي جاب فيها التيسير، وحتى داك ال blessure اللي كيف قلت لكم ديال الكره عاونتني ديال بصح، حيت بقيت مفوكاليزي 100% غير على ود الامتحانات وعلى القرايه، وكنت باغي ندوز داك العام بخير. وهذا عاوتاني واحد ال conseil الثاني la team، عندك شي واحد يبدا يغرك يقول لك الباك حلاوتو عامين وديك الهضره. شوف، بنادم اللي يلاه طالع على الباك حاول تجيبو في الباك. في الاول ديالك، حاول تجيبو في la saison الاولى، وحاول انك قاري وغدوز عام وغتفيق من 8 الصباح وعندك 365 يوم ديال stress. حاول انك تنجح من ال départ، وديك الساعة حيد عليك الهم ديال الباك، وديك الساعة بدا حياتك à zéro، بدا حياتك في داكشي اللي بغيتي. والناس اللي ما جابش الله في الباك الاول، ديك الساعة نقدر نقولوا الباك حلاوته عامين، ولكن ما تزيدش عاوتاني حاجة اخرى، صافي حدك عامين و dépasser ونجح. وتا اللي ما يسرش ليه في العام الثاني، المهم شوف ديما تبقى عندك la chance، ولكن حاول انك ت focaliser في ذاك العام اللي كتقرا فيه، حيت دايز. donc حاول انك في الاخر العام تفرح راسك وتفرح les parents ديالك والعائلة ديالك، حيت عام دايز باش ما عطا الله، سوا كنتي غتغيب ولا المهم ما غاديش تاخذ راحتك في ذاك العام. donc حاول انك ت concentrer على القراية ديالك، و en fin d'année غادي تكون la liberté كاملة ديالك. donc في الدورة الاولى la team كيف قلت لكم 16.48، درجه لو شفت la note ديالي بغات تسطى، بقى لا والو تسخف، ما تيقاتش، انا براسي ما تيقتش، ولكن كنت عارف باللي الاستراتيجية اللي كنت خدام بها هي انني في الدورة الاولى والدوره الثانية نت focaliser بزاف على الفروض، ونحاول نجيب des bonnes notes في الفروض باش يطلعوا ليا من la note ديالي. دابا la team غادي ندوزو لل chapitre الثانية، واللي اختاريت le titre ديالها يكون هو الهدية اللي عاونتني على الباك 100%. وهاد ال chapitre غادي تكون من le mois janvier حتى la fin ديال le mois mars، وبحكم على ان من mois janvier حتى le mois mars كتكون العطلة، كيكون داكشي عادي. donc حاولت انني نبقى كيف العادة، ملي كيوصل الفروض كن préparer، كنحاول نجيب des bonnes notes، ماشي في كاع les matières، راه كاينه 8 على 20، كاينه 6 على 20، كيف كاينه 14 على 20، كيف كاينه 17، كيف كاينه 19، كيف كاينه 20 على 20. المهم كطيح وكتنزل وكتعاود تطلع وكتنزل وهانيه، والعام دايز. ولكن في le mois mars في العيد ميلاد ديالي وقعات واحد ال cadeau اللي جابوا لي les parents ديالي، اللي كان على شكل PC. وديك الساعة اول مرة غادي نشد PC portable في يدي، والحمد لله ربي جاب التيسير، لانني منين شديتو ما شديتوش في الخاويات، mais حاولت انني نخدم به على ود ال bac. donc فيه كنت كنتفرج في les chaînes اللي كيديروا ال maths، les chaînes ديال SVT، كان واحد ال prof كان بخير سميتو انس، حتى هو عاوني بزاف SVT. وحتى ال physique كنت كنحاول انني نضرب من هنا ونفهم من هنا ونقلب من هنا والجوجل ويوتيوب، وعطا الله ما يدار. وحتى واحد ال conseil العشران، ال conseil الثالثة هو دخلوا السوايع، ضروري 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 السوايع. انا حاولت انني نبقى نقلب على كاع les écoles، نقلب على meilleurs profs اللي كاينين، mais الحمد لله طحت على واحد ال prof ديال ال maths، الاستاذ ايوب الله يذكره بخير، اللي عاوني بزاف. هذا كان غير واحد prof jeune كان كيقرا في la fac، وعاوتاني كيعاون الوقت ديالو انه كيقرا الدراري ديال الباك، كيعاونهم على les examens وكيعاونهم في ال maths. وانا حاولت ندخل عنده وربي جاب تيسير، كان زعما prof ونعم الاستاذ، عاوني 100% في ال maths. ودخلت ال physique عند واحد ال prof كان سميتو حمودان، اللي تا هو عاوني ديال بصح. من SVT كنت جربت غير شهر ونص وخرجت، بحكم انني كان عندي شوية مع SVT وعندي مع الحفاظه، donc قلت غادي نحاول انني ن préparer غير في الدار. mais ال physique وال maths كنت 100% كان خصني ضروري ندوز السوايع، وداك الشيء علاش la team حاولوا انكم ديروا السوايع في les matières اللي كتحسوا براسكم ناقصين فيها، باش تحاولوا انكم ت récupérer و، وفي الوطني ما تبرزطوش وما تضحكوش في الوطني، انكم تلقاو عندكم واحد ال bagage. donc في le mois mars كان العيد ميلاد ديالي، و les parents جابوا لي واحد ال PC اللي حاولت انني نت concentrer فيه على الخدمة وعلى ال bac. donc كيف قلت لكم كنت كندخل ملخصات ال PDF، اليوتيوب، les chaînes اللي كيعاونوني على ال physique وعلى ال SVT وعلى ال maths، جوجل. المهم كنحاول اني préparer في PC وفي الوراق. صافي جات الدورة الثانيه، حاولت انني نخدم عليها مزيان حتى هي في الفروض ديالها، وداز داكشي صراحة. chapitre الثانية دازت légère، يعني كانت 100% صافي concentration على القرايه، و PC حتى هو عاوني لانني نخدم مزيان وانني نلقى منين ناخذ les informations ونلقى منين انه نولي واحد اللي غيفيدني. دابا la team غادي ندوزو لل chapitre الثالثة واهم chapitre اللي كاينه في هاد l'épisode، واخر chapitre، le titre ديالها اللي غادي يكون الاهمية ديال شهر ابريل، الاهمية ديال شهر 4. شهر ابريل العشران مهم ومهم بزاف، حيت كتكون باقا شهرين الوطني، donc عندك شهرين في غادي تبدا ال concentration ديال préparation 100% بلا تا distraction، وغتقاد واحد ال programme اللي غادي تحاول تخدم فيه les matières اللي عندك في الوطني. فديك الوقيته كتكون concentré بزاف على الوطني. في الفروض راه الا préparer تي مزيان في هذيك الوقيته في الوطني وكتخدم الامتحانات و 20 sur 20 وسيغما وداك الشيء، راه حتى في الفروض غتلقى راسك انك عندك واحد ال bagage وداك الشيء غيجيك easy. ولكن الاهمية ديال شهر 4 كتكون ملي كتقاد واحد ال programme ديال 2 mois اللي كتبقى، ها باش غنبدا. ها باش غنسالي، ها منين غنبدا، ها منين غنسالي، ها ال préparation ديال الصباح، ها ال préparation ديال العشيه، ها ال préparation ديال الليل. وكتحاول تقاد واحد ال programme اللي غيكون personnalisé على les objectifs ديالك وعلى الخدمة ديالك 100%. حاولوا تستغلوا ال début ديال شهر 4، وشهر 4 غيديكم شهر 5، وشهر 5 غيديكم شهر 6 في غادي دوزو الوطني. الا كنتو خدمتو مزيان وكنتو مكونسونطرين في هذوك les 2 mois derniers، راه غادي تكونوا bien concentrés في الوطني وحتى حاجة ما تخلعكم. وال conseil الرابعة هو حاولوا انكم تاخذوا هذوك les feuilles اللي كيكونوا ديال l'examen ديال الوطني، راه كيكونوا في المدرسة ديالكم، كيكونوا موجودين عند الاداره. حاولوا تطلبوهم من عندكم وجيو للدار وبقاو تبريباريو l'examen ديال 20 sur 20 وداكشي ديال السيغمون الوطنيات اللي كيكونوا في الكتاب الكبير. حاولوا انكم تبقاو تخدموهم بزاف ورجعوا الوطنيات القدام. علاش؟ حيت هادشي غادي يعاونكم انكم منين يدوز الوطني ونهار اللي تمشيو فيه ما تخلعكمش ديك الورقة وما يخلعكمش ديك التعنكيشه ديال les questions كيفاش كيكونوا محطوطين وداك ال suivi ديال les questions والورقة فيها سبعة الوراقي والخلعه والورقة اللي كدير التحرير كبيرة وخصك تبقى طويها. donc هادشي كتكون مستعد ليه قبل ما تمشي دوز الوطني بواحد 15 jours، 20 jours، شهر كاع، غادي تكون احسن حاجة درتي. وهذه هي اهم conseil اللي خصكم تاخذوها في هذا اول épisode اللي بارطاجيت معكم la saison ديالي كيفاش دازت. الخلاصة la team ديال هاد premier épisode ولا ديال la saison ديال الباك كيفاش دوزت، هو في chapitre الاولى الحمد لله ديباسيت داك ال moment اللي كان صعيب ديال ال blessure وديك الوقيته ديال ال dépression. donc اي حاجة جاتكم في داك العام ديالكم ما ديستراكتيكمش وما تشتتكمش على l'objectif final ديالكم انكم دوزوا الباك لوز. الحمد لله جبتي اني ديباسيت ديك chapitre الاولى اللي كانت فيها 3 mois من le mois septembre le mois décembre. او chapitre الثانية حتى هي كيف قلت لكم حاولت اني نستغل ال PC باحسن استغلال وغير الخدمة وما كنتش كنديرو شي حاجة اخرى. و chapitre الثالثة هو استغليت شهر 4 وشهر 5 باش انني نهار الوطني نكون مستعد نفسيا وعقليا وحتى كتابيا. donc حاولت انني بريباري راسي دوك les examens اللي كيكونوا قدام، وحتى انني ديك ورقة التحرير بقيت متعود عليها وما خلعتنيش في الوطني، حيت في الوطني العشران ما كيخلعش les questions، ما كتخلعش اللي كيحضروك، من اللي كيخلع هو ديك l'habitude وما كتكونش مولف، والاعلام كيضرب من هاد الجهة ويكبر الباك ويخلعك، وعاوتاني la pression ديال la famille، وانت عاوتاني كتكون باغي تفرح والديك وباغي تفرح راسك. donc خصك تكون مستعد نفسانيا. شي الباك راه واحد 70% داكشي كامل كيكون نفساني. راه الا دخلتي النهار الاول ديال الوطني في ال physique ما مخلوع ما والو، لا صحاب l'économie ما مخلوع ما والو، لا صحاب lettres ما مخلوعين ما والو، حاولوا انكم العشران داكشي النفساني ما يلعبش عليكم. راه غدوز امتحان بحال اي توا امتحانات وفرض بحال اي توا فرض، راه غير فريض، راه داكشي اللي قريتي هو اللي غيتحط، وداكشي اللي كانوا في les examens القدام راه هو اللي كيتحط، راه كيتانسبيراو منه. donc حاول انك تستغل ديك ال mois ديال ال préparation اللي قبل الوطني، حاول انك تخدم مزيان واخا تسهر واخا دير بزاف الحوايج. راه كيف قلت لكم راه عام ودايز، راه شهر ودايز، راه سيمانه ودايزه، راه 3 ايام ديال الوطني راه دايزه. احسن حاجة هو انه ملي نوصل للوقيته ديال les résultats تكون فرحان وتفحر والديك وتفرح والديك وتتفرح راسك وتدوز الصيفية زوينة مخيرة. la team باش نكلوتور هذا الفيديو نحاول نموتيفيكم العشران كيف قلت لكم عطيتكم بزاف ديال les informations ان شاء الله اللي غتحتاجوها في الوطني ديالكم وفي ال préparation ديال la saison ديال الباك ديالكم. وقلت لكم غادي نبارطاجي معكم بزاف ديال ال motivations. الاول motivation هو انني الحمد لله اي واقعه وقعت لكم خاصكم ديباسيوها. انا راه ديك ال blessure كانت صعيبة عليا بزاف، راه دوزت فيها شهر ونص ديال القبص ودوزت فيها 30 حصة ديال الترويض وما كاينش الوقت، وبقيت ديال ال préparation ديال les examens وما كاينش كيفاش تسولاجي وتلف الوقت، غير الدار القراية الزنقة مرة مرة الدار القراية الزنقة مرة مرة. donc حتى ديك الوقيته باش انني نتسولاجي ونقيس البالون ونلعب مع الدراري الماتشات ونلعب بطوله ما كانش. donc اي حاجة وقعت لكم حاولوا انكم ديباسيوها وما تطيحكمش وما ديموتيفيكمش، وان شاء الله توصلوا l'objectif final ديالكم انكم تجيبوا des bonnes notes في الوطني. عاوتاني ال motivation عشران هو انني الحمد لله كيف قلت لكم الدورة الاولى خدمت على زعما الفروض وخدمت على les examens وربي جاب تيسير 16.48 شي حاجة اللي ما يمكنش. والدوره الثانية عاوتاني نفس استراتيجي، كنمشي للقسم ما كنشارك ما والو، ولكن ملي كيوصل الامتحان كنتكونسونطرا وكنخدم مزيان في les examens وربي جاب التيسير جبت 17.58. الخيال العلمي الخيال العلمي شنو والله الا زعما شي واحد يقول لي قبل والله ما نتيقو، mais الحمد لله غير كتحاول انك تخدم بواحد استراتيجي. وتخدم بالطريقة ديالك، و les examens كتعطيهم حقهم. وفي الوطني الحمد لله جبت في ال moyenne générale ديال الباك 12.75. حاولوا انكم la team تقربوا بزاف ال mention، حاولوا انكم la team تفوكاليزاو وتخدموا على ود ال mention، حيت غادي يعاونكم في ال parcours scolaire ديالكم من بعد الباك، سواء في شي مدرسه، سواء في la fac انكم تكونوا des bonnes notes، سواء في ال centre انك تكون داخل. المهم حاول انك تجيب mention غتعاونك لا في la licence ديالك، لا في الماستر ديالك، لا في الدكتوراه ديالك، وتكمل ان شاء الله parcours scolaire و académique احسن وتيره. الله يسهل عليكم العشران، كنتمنى لكم بزاف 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 ديال التوفيق في la saison ديالكم. الناس اللي غيدخلوا الباك حاولوا انكم تانسبيراو بزاف من هذا الفيديو، من les vidéos ديال الناس، ومن les story time ديال الدراري اللي دوزوا الباك ديالهم. بقاوش تيقوا ديك الهضرة ديال الباك حلاوتو عامين ولا ماشي مشكل ولا هادي. الباك مهم بزاف، حاولوا انكم تكونسونطراو عليه وما يخلعكمش الاعلام، راه ماشي شي حاجة صعيبة، راه غير فريضات، راه فريض ديال ال maths، راه فريض ديال ال physique، راه فريض ديال l'anglais، راه فريض ديال l'économie، وداك الشيء ديال lettres وديال العربية وديال شوف حتى حاجة ما تخلعكم. الله يوفقكم la team، نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو، نتلاقاكم ان شاء الله في next video. Like، commentaire، subscribe عجبكم بلا، ونحاولوا نوصلوا الفيديو ل 30 like، راه easy way. Peace. ما سخيتش بكم la team، ولكن اخر conseil هو تحاول تبلانيفي la journée ديالك، planifier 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 ال programme ديال ال préparation ديالكم، والله يوفقكم وتهلاو.